MTV Alive نقلوا. صباحكم بالخير. وعينا بكير. اليوم رح نحتفل نحن بال MTV. صاروا ببيتهم الصيفي الجديد. كيف فينا ندخل هل antioxidant؟ رح نضلنا باجواء السيارات ورح نروح على جنيفا. هذا ال application for free بنزلها على الانترنت. Lebanon has some fabulous musicians. فيكم على طول تبينوا مرتبين وحلوين بال sport chic. لما بتحس انه نحن عم نحيي ذكرى. الكاتب الفرنسي حول شيء عادي لشيء مهضوم للصيفيه. فقرات مكملة معنا بألوان ومواضيع صيفية. MTV Alive كل يوم على ال MTV.